جريح؟ قدام صورة الجريح تشبه لهذا. معقول يعرفوا إنه ربيع بعده عايش؟ شو القصة؟ وليه مستعجلين بدكم تشوفوني؟ العيون والحواجب والمنخار بيشبه بيي، لازم نلاقيه. لتضيفي إشراقية الشمس على الشعر الباهت تحتاجي لوصفة مضيئة، Ultra Doux بالبابونج وعسل الزهور.